سلام سلام يا الشيرات، ان شاء الله تكونوا بخير على خير ان شاء الله. اذا هذا وين كنت دايرة فيديو live في التيك توك، وبالطلب من الاخوات قالوا لي عاودينا في اليوتيوب كيفاش نعاودوا نلصقوا هادو لو كان قاع تهرب لنا، نقوا repère باش نعاودوا نديرو. راكم تشوفوا هذا خدمته كاع في الفيديو live في التيك توك. ها voilà تاع حريم السلطان، تاج حريم السلطان اللي راه داير حاله. كاين هاد الاشكال، هذا الشكل تلقوه ينتباع عند les merceries ب8000 حبه. تقدروا ديروا les captures، ها voilà تقولوا لهم عطونا هذا الشكل ولا هذا الشكل. déjà سبق وخدمت هذا التاج، راني دايرته هنايا في فيديو شورت. وتقوا هذا الاشكال، هذا الشكل، يعني كاين بزاف اشكال متنوعة باش تقدروا ديروا هاد التاج. كاين هو التاج اللي راه شايع هو بهذا الشكل. هذا الشكل يجي كيما هاك، حبه كبيرة هكا، ها يجي كيما هاك، يجي حبه كبيرة طويلة هكا، ويجي حبه حدا حبه، هو هذا الشكل. اما بالنسبة للتزيين وكاع هذا راني شكلت منه هذا كما هادو، راني نديرهم les boucles، زعما التاج ب les boucles هكا. شوفوا كيفاش راني معمراته. هنا التزيين يبقى اختياري، هنا التزيين يبقى اختياري. اما هنايا راح نشوفوا مع بعضياتنا كيفاش ندير هذا التاج بلا سلك، بلا حاجة تشده، بلا والو، ومتين بزاف بزاف بزاف، زعما ما تقدوش، ما تقدو حتى ما يقد ينتهز، ما يقد يتخسر، ما يقد يدير والو، يقعد الشكل تاعه هو هو. راح نقلع هادو باش نعاود نشرح البنات ولا الضيفات اذا كانوا هنايا جدد. نقضب الحبة تاعي. وراه ال pince الوردي. نقضب الحبة هذه، هيا خلاص. نجي هنايا مثلا انا قاعدة نعلمها بهادو هنايا 3 نقاط، وهذه الحبة كاين الجهة تاعها تجي الباينه façade، هذه ال façade، وهنايا l'arrière تاعها. هيا لا، ان شاء الله تكونوا شفتوني. هاي لا كانت كيما هاك، نعاود نرجعها، كانت كيما هاك، voilà hop، هاي بال pince ça y est. دروك خدمت الاولى بالجهة العريضة هنايا تاع التاج باش هكا تجيني منا عريضة، ودروك غادي نخدم هنايا بالجهة الرقيقة تاع هاي لا hop، ونجي منا كذلك نسقم فقط hop، voilà هاي لا. جينا كشغل الشكل L، جينا كشغل الشكل L. ورايحه لزقه في هاد التاج، يعني التاج تاعي راح يكون كيما هاك. هاي لا الجهة العرض تاعه كيما هاك، ونبدا هذه نزيرها هنايا. هذيك الدورة الزوجة اللي درناها نعاود نزيرها هنايا بالبانس. هاي لا هكا، صاي. بعد ما زيرتها بال pince نعاود هاي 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 لا، راكم تشوفوا الشكل ما يطيح ما ينهز ما والو. هنايا. مش هي جاية مسطحة، حبه carrée جاية هكا مسطحه. انا نميلها على حساب ال serre-tête، نميلها منا غير شوية هكا، منا ومنا تحكم الشكل تاعها. نجيب سلك رقم 04. جبت سلك رقم 04، قسمته غير شوية غير قد ما ندوره، ونروح نلصقه هنايا. هنايا شتو كاين هنايا الثقوب بين هادي وهادي، انا رايحة نلصقه هنايا هكا. déjà راني مدوراته هكذا، ولا تقدروا ديروا تاني السلك ديروه على زوج، وندور هذا السلك هنايا كي تدويرو، ومن بعدها نزيد نزير بال pince. اذا هذه ال serre-tête راها دير 3000 4000 حتى 5000 اذا كانت عريضة، كل واحد وشعال يبيعها. راكم تشوفوا كيفاش راني نزير في السلك. صراحة ان هذا les تاج، هذه النوعية من les تاج تعجبني بزاف، خير من التاج تاع الكريستال، تجيني سهلة في الخدمة تاعه ويبان حاجة تاع همه بالبزاف. ونمقص بالمقص هاد الزوائد. voilà هيا ايه voilà هيا. كنت déjà زينت معاهم مع الفتيات في ال live في هذا الشكل. راح نزيد معاكم تاني كيفاش نزين هاد اشكال منا ومنا. هنايا راح نفوتوا للتزيين. انا الغراء تاعي المميز اللي نبغيه بزاف هو هذا T 9000، احسن بكثير من B 700. يعني هذيك B 7000 معيت نخدم بها ولكن تجي خفيفة. هذه خدمة تاعها جاية شابه وثقيله. راح نبدا التزيين. هي normalement نخليها ولكن راني ندير لكم في فيديو، راح نحاول نسرع. يلا كيما هكا هكا، يعني غير هذا الشكل وحده يكفي. قادر غير هذا الشكل وحده يجي شباب بالبزاف. راح نمروا لهادو هادو راهم متوفرين في الاسواق. اذا شريتوهم d'origine 1005 للحبه، واذا شريتوهم normal راها 1000 normal للحبه. هادو 1000 للحبه اذا كانوا ماشي زداج. واما ال serre-tête هذه اللي قلت لكم باللي راها 3000 4000 5000 اذا كانت من العريضة. راح نبدا نلصق هاد هادو. voilà voilà نزيد ندير منه. voilà نزيد نكمل. كما راكم تشوفوا البنات رانا كملنا هذا الشكل. هذا راح نزيد انايا نكمل هاد الاشكال اللي راهم باغيين لي. اما لهنايا اذا كنتو باغيين تعمروا هاد الفراغات فبامكانكم تعمروا هاد الفراغات. وهنا التزيين يبقى اختياري لكل وحده فيكم. اذا عجبكم هذا الشكل تقدروا ديروا هذا الشكل، واذا عجبكم تبغوا تزيدوا هنايا les strass تزيدوا تعمروا ب les strass تزيدوا. اما انا اللي راني شايفتهم يديروا هنايا غير هنايا دويره بزاف عليها. هذا ما هما الشكل اللي اشتهي يديروهم، وهذا الرشيمه هي تلعب الدور. شوفوا voilà. اما السعر تاع هذا التاج كي تكملوه كاع، اذا كان السعر شريتو سلعتكم غالية وكاع تقدروا تضربوا السلعة تاعكم في اثنين وتقيموا هذا التاج. اما السعر اذا كانت السعر تاعه normal بالسلعه ماشي d'origine وكاع، يتراوح السعر تاعه هو généralement يتراوح السعر تاعه بين 150 حتى 200 الف. نتلاقوا في فيديو تعليمي اخر ان شاء الله. مع السلامة.